انا خلصت ادرس، تعبت كثير. هلا تقريبا الساعة 6، 6:30 مش عارفه، لانه انا ما كنت في الاوضة زي ما انتوا شفتوا وطردت ساره. فهلا بدنا نتفق انا وسارة، جتني خطه بدي اروح على غرفة خواتي نخربطها ونشرد، فتعالوا معي. ساره تعال اقول لك بسرعة. تعالي ساره، سكري سكري الباب، بدنا نعمل خطة. بدنا نروح على غرفة خواتنا نخربطها ونشرد. يلا يلا، لأنه أنا زهقت وأنا بدرس، فبدنا نفرفش شوية، فبدنا نروح على غرفة خواتي. ويلا يا سارة يلا. وهلقيت يا جماعة دخلنا أنا وسارة غرفة خواتنا. غرفة خواتنا نفس غرفتنا بالضبط، بس احنا جايين بيختلف السقف. فاحنا بدنا نخربط، بدنا نعمل فيهم مقلب، بدنا نخربط كل الغرفة ويجي هيك نشوف ايش ردة فعلهم. طبعا انتوا يا جماعة هتحكوا الاغراض جايبين احنا من كل اشي اثنين، هم عندهم واحنا عندنا، نفس يعني الاشي، متشابهين توائم في كل اشي. فيلا نبلش بالمقلب يا جماعة، رح نخربط الأوضة. ايش هذا؟ الله يا ولد تدرس. والله فرق. 3 شيكل. ولي ولي ايش شيكل؟ مصاري شيكل. شو ايش مخبية ولا مخبية على نسكافيه؟ يا جماعة لقينا 3 شيكل. هي جوالها، تعالي نصور. يلا يلا استنى نفتحه. يلا المهم يا جماعة هم أكره ما عليهم ياكل، ناكل في الأوضة، فإحنا هناكل. أنا هاكل. يا جماعة إحنا نقلنا الكاميرا من هنا لهناك، ماما طبعا ناديناها واشتركنا، وهي اشتركت معنا بالجريمة، راح تكمل. يلا يا سارة طبعا تعالي. شوفي ايش لقينا؟ كسريه. لا ولا ايوه. الله الله، بلاطين. يلا بلاطين. مين بده؟ على الارض على الارض. وطبعا يا جماعة اسكتي. طبعا يا جماعة قطعت الكهرباء عنا ورح نكمل المقلب، رح نضوي اللدات، بس بدي اروح شوي شوية. سارة خليكي كملي وهيني جاية، بس ما تطلعيش الصوت عشان ما يعرفوش. هلقيت يا جماعة هيني ضويت اللدات، رحت بسرعة وضويت اللدات، فبدنا نطلع. لا الدبابيس بعدين يدخلوا في رجلينا مش قادرين. الله wow هناء. اوه اوه مراية. wow وي wow عندهم ساعات حلوة. شوف والله ولا مش فيه. شوف هنا ده فتشي فتشي، وري معك الثلاثة شيكل. رجعته معك. wow محلاهم. English ولا طبعا اختي تحاليل، خواتي تحاليل. يلا بدي اقرا. انا عايز جملة مفيدة، قول لي جملة مفيدة عشان افهمك. اي والله دودة، تعال شوفوا دودة. wow استني ايش نشوف؟ يا ايه ده؟ ايه تبعد شوية. مش يا يما يا احنا طبعا ما بنعرفش اني صفحة مالناش دخل، بس يجوا ايش شوفي ولا شكلها هذيك المادة اللي بتيجي ولاء دايما بتقرف منها. wow كل هذا عندها دفاتر ولا خذي خذي دفاتر. دفاتر دفاتر هذول دفاتر الا بنكتب فيهم. دايما ولي تعال شوف ايش بالدرج. wow كتب. انا حاسبة. دين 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 دين. وي يا حبيبتي هذا ليش هنا؟ ليش هنا؟ ايه هدول؟ وي دولارات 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 دولارات. wow براكين. تعالي صار بنكرك، تعال خرب. ولا دايما بتشحت منا اقلام. كلنا اقلامنا. خديهم هاتي، حطيهم بالجيبة. طبعا يا جماعة سرقنا النسكافيه والثلاثة شيبة. لقينا ثلاثة شيبة. تعالي بقدر بقي حالك. نحط حمرا وهي بتدرس. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. تعمل جو رومانسي وهي بتدرس. اقعدي اقعدي. تعالوا اختي هنا. واو ايش هذا؟ ولا احسن يكون في شيكات من ورانا. تتلاقص الضحكات. تتراقص. لتهل العالم بميلاد جديد. طبعا اختي بتكتب كلمات شاعر، يعني زي شاعرة بتكتب كلمات وخواطر. تتأهأه بصوت عال. اشوف. والدي الغالي، أنت أول من قطع بالجسر الفاصل بين الطفولة والشباب. البسبوسة، علبة قشطة، وحليب، الطريقة نخلط البصل ايش والحليب والسكر والقشطة. صوص الشوكولاتة. يلا نص كوب قشطة أو كريمة، نص كاسة حليب، كاسة شوكولاتة. ايش؟ بعد نار. طبعا. ثم يضاف إلى ال brownie أو الكيك. والله خلطان. مين هذا؟ اللي بيعرفه يكتب لنا تحت بالكومنتات مين هو هذا. طبعا يا جماعة بعد ما خربطنا نكمل الجيلي وراح نديكم جولة، هتعمل لكم ماما جولة بالغرفة. كيف حلوة صح؟ والله هي مسقفة. مسقفة بسبوسة، عمل طريقة عمل بسبوسة، إذا بدكم إياها بنكتب لكم إياها. خذها. اشبعي اشبعي وأنا كمان. هلا يا جماعة هنروح النادي. هنا انه خربطنا لهم الأوضة، هلا رح ننادي عليهم ماما إذا ما إذا ما شافوش، إذا ما شافوش، إذا ما سمعوش قصدي رح ماما تناديهم. هي ثبتت الكاميرا على الأرض. ولا هناء، ولا هناء، هناء، هناء. ايش في مالكم؟ مفاجأة! ايش هذا؟ ايش هذا؟ تضحكوا هيك؟ ايش؟ مين عزلكم تفوتوا الأوضة؟ ايش هذا؟ ايش هذا؟ يعني انتوا ايش استفدتوا لما عملتوا هيك؟ ما انا براسك وبراسها. ايش في؟ عادي، وش يعني؟ ولا عادي. ولا ولا بتتحمم يا ولا تعال شوف ايش سووا في الغرفة. هاي يلا يلا نتصور قبل ما تيجي. تتصوروا كمان؟ تتصوروا؟ شوفوا ايش رح اعمل فيكم. شوفوا ايش رح وتشوف ايش رح تسوي فيكم. انت ولا من الاول نشوف كيف ردة فعلها. انا اناديلكم امكم تشوف ايش صرفها معاكم. امنا امك. وين ما تسكرت. طيب امي امكم وين ما تسكرت قناتكم ما بتسمع انا. ماما انا بالمقلب. معاهم في المقلب. معاهم في المقلب. ومين بده يرتب الغرفة؟ yes ماما عارفة المقلب اصلا احنا متفقين. هي اصلا اللي صورتها. استنوا انتوا اصلا هجيب لكم ولاء. ولاء بتعشق اشي اسمه نسكافيه، فانا حطيته هذا مصاريها الثلاث شكل اللي عبالكم عشان نشوف كيف ردة فعلها. يلا يلا 10. هي لانه صور. wow بتسكري. يلا انت ملك ولا 10؟ انا ملك. ملك انا. يلا ابدا. ايش هذا؟ ولا شيء. ايش مفاجأة؟ surprise. ايش هي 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 ايش التخلف اللي حطاه على راسك؟ نسكافاية. نسكافاية ولا ايش؟ هذا؟ ايش الزلمة اللي بتيجي بتحكي يو بديش اكل، بديش اكل، ايش اسمها؟ لا لا بس انا بقلب ما مشتركة معانا وتو اجت هلا وزعق. ايش المصاري اللي معاكي؟ احنا معنا مصاري؟ معناش مصاري. مش انا بنطرة من ردة فعلهم. وين مفتاح الأوضة؟ هيو. ايش بدك وين؟ تعالي مش اوضتنا، مش اوضتنا. تعالي يا حبيبتي هسكر الباب عليكم ونطفوه، انا ايش دخلني؟ بني بني بني. على فكرة هذا طلع على راسنا يا الله يا سارة، مين انت السبب؟ بلة مين انت هذا؟ يا الله رجع على راسنا. خليت يا جماعة المقلب اجى على راسنا انا وسارة، وسكروا الباب زي ما انتم شفتوا، ورح هلقيت نرتب. يا الله من وين نبدا؟ ابدا من الارض ولا ببدا من فوق؟ ليش نلبس الزنوبة اللي رمت علينا؟ كله منك، انت السبب. بلة انا بدي ارتب هنا. خدي هاي جوالها، هذا وين كان؟ هنا هيك يا سارة ميرا، هيك احنا عملنا الأوضة. خدي النسكافيه تبعها. هذه وين كانت؟ احنا نرجع لكم بعد ما ننظف ونعمل. يلا سلام. خلصنا نعمل الغرفة وتعبت كتير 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 كتير، فهلا نعملكم شوية بس تشوفوا انه ايش عملنا وبس. تعالوا. وهلقيتها خلصنا يا جماعة نعمل الغرفة زي ما انتم فرجيناكم كيف الغرفة. فهلا رح ننادي على اخواتنا هناء ولاء. ولاء، هناء، هناء، ولاء. شو دقدق؟ surprise، مفاجأة. هنا عملنا لكم الغرفة. سلم ايديكم. على فكرة هذا الاشي كان مقلب، يعني ما تزعلوش إذا زعلانين خذوا لكم قصدي جيلي، طفشانين خذ لك جيلي، اي اشي، بس يعني ما تزعلوش، يعني فيش فيها زعل. هذا مقلب عملناه للقناة عشان نشوف ايش ردة فعلكم، لانه احنا خططنا من زمان. حلو حلو. هذا بالاخر مقلب يعني. سلم ايديك، الغرفة بتجنن. حلوة؟ اهم اشي وين الثلاثة شيكل؟ ما تخافيش، رجعوا النسكافيه. هايهم والله، هايهم هنا، هاي النسكافيه وهي الثلاثة شيكل. هذا اهم شيء، ولا كلي لك جيلي. شاطرين شاطرين. زعلانين؟ تعالوا كل يوم نطفوا لنا الغرفة. والله بطلنا نعمل مقالب، وبدنا نطلب من المتابعين ايش يعملوا؟ يفجروا اللايكات على هذا الفيديو، عشان لو انتو جبتوا 300 like على هذا الفيديو بدنا نرد المقلب لوفاء. لا ما تعملوش 300. ايش رايك يا ولاء؟ بدنا نعمل فيكم مقلب ولا عمركم انكم تتوقعوا انه يكون مقلب. بنشوف، اصلا بنكشفكم عدل. بنشوف. رح حلقتنا ننهي الفيديو. هذا كان فيديو اليوم والمقلب طبعا اكيد عجبكم، ووصلوا زي ما قالت خواتنا، قالوا 300 like عشان يعملوا فينا مقلب، بس انا متاكدة انه احنا هنكشفهم. وهاشتاج حملة توصيل وفاء انصار الساز ل 2000 ل 20000 مشترك. 20000 كمان مرة. وهاشتاج حملة توصيل وفاء أنصار الساز ل 20000 مشترك. بنحبكم كتير.